لا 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 لا، ايه ده يا جدعان؟ ايه يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا اصدقائي، معكم يزن او يازون، رجعت لكم فيديو جديد. الفيديو اليوم عبارة عن سلسلة ماينكرافت لكن بنكهة مختلفة، وان شاء الله يعجبكم المقطع. وطبعا قبل ما ابدا او اي شيء، حاب تروحوا عند صاحبي عيسى تدعموه. فتح، مو فتح قناة عفوا، انضم معانا لل team، team Wolf's team، team الفريق تحت، قناة الفريق تحت، قناة عيسى تحت. دعموه، مبدع والله العظيم واسطورة محتوى، منزل ماينكرافت، منزل العاب، يعني بتخليكم يعني تستمتعوا وانتوا تتفرجوا على محتواه، يعني مبدع. فيلا خلينا ندخل على المقطع ويلا. وطبعا الاضافات، جيت ضفت اللوحة هاي الجميلة قدام باب البيت، انه اعطت منظر وهيك. بنطلع لفوق شوي، فيكم تشوفوا ضفنا صناديق. طبعا انتم عارفين هون صناديق اشياء الغالية او يعني اكثر شيء حاليا معي غالية حطها هون. هون الخشب، هون الحجر، هون يلي هو ال dirt، وهون فاضي. كمان شوي كبرت المزرعة شي بسيط، كبرنا هاي كمان. هون الأساتذة طلعوا، يا سلام. وهون كمان نفس الشي مزرعة البقر، أو أيوة مزرعة البقر. خلينا نقطف هدول الموجودين وخلينا ننزل حاليا في الكهف يا رب. وأول كمية iron بنجمعها يا رب. نعمل shift، شكله ما فيش diamond يا جدعان. ايه ده؟ ايه ده؟ وهنا في مي. اها، خلينا بعدين نشيل هدول diamond. شركة موجانج ارجوكم diamond يا جدعان، diamond من هنا. انا بلعب ماينكرافت، انا من محبينها، اعطوني diamond. اي لحظة شوي، شايفين انا شايفينه؟ شايفين انا شايفه؟ وك واخيرا، واخيرا يا جدعان، الحمد لله الذي سخر لنا هذا وما كنا له، نسيت والله. المهم لا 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 لا، يا سلام تبقى معدية وتبص علي، يا سلام زيلينسكي، يا سلام للآن. يلا هيا على حظكم يا شباب، أول حبة، ثاني حبة، ثالث حبة، رابع حبة، خامس حبة، سادس حبة. يا سلام يا سلام، زين. ايه ده يا جدعان؟ خلاص خلاص اسف. ايه ده يا عمي؟ اوه بو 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 بو. لا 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 لا، يلعن ام هاللعب، يلعن ام ماينكرافت، رعبتني، يلعن ابوهم كلب. يا الله يلعنكم بعده هيك يا اخي. ايه ده يا جدعان؟ ايه يا رب؟ يوه هذا من وين طلع؟ والله نسيت ال creepers، نسيت كل شي حيوانات. ايش هال diamond اخذ لي عقلي يا الله. ركز يا يزن، ركز ركز يا اخي. ايه ايه. هون في نار. ازيك يا جدع؟ ازيك؟ ازيك؟ يعني سبحان الله. طب انا قلت لكم انه يعني اعطوني diamond بس لا ترعبوني، رعبوني يا رب. تعالوا هون. لا، طبعا الكلب هرب وما عرفنا وينه. انا بورجيه، انا بورجيه. عم بقول ليش مت بسرعة يا شباب، ماني حاط دروع مشان هيك. لو حاط دروع والله لا ما بشم، ما بشم يا ربا والله مبسوط على ال iron ما اكتره. كهف غني بال iron، غني. اتوقع هيك بكفي. خليني هلا، من شوي مريت من جنبك يا كلب يا حيوان ما عملت لي شيء. خليني ارجع هلا على البيت احسن ما يصير شيء ويروحوا كل الاغراض. مش هون طبعا. هلا وصلت، وصلت هون كتاب vlog. المهم، هلا رجعت على البيت وحطيت هون ال iron، باخذ صندوقين احسن، وشلت هون حطيت هون ال diamond، وهون مثل انا الخشب. فان شاء الله للحلقة الجاي رح نروح نكسر ال obsidian. Obsidian على بال ما شو اسمه، على بال ما نسوي بوابة ال Nether. فان شاء الله بكرة، حلقة اول شي، ال Nether وصناعة الدروع. ولا تنسوا ال like والاشتراك اسعد شبكة هذا المقطع، ولا تنسى تدعموا اخوي عيسى تحت قناته بالوصف وقناة الفريق تحت، شوفوها اذا بتحبوا. ويلا السلام عليكم.